صافي اخويا نبيل، صافي الله يرحم لك الوالدين اخويا. والله اخويا شي رجلي كيترعدوا عليا دابا بالرب. فهمتي انا شاد الشيء هذا ديال الافلام وكذا، دابا انا ما فهمتش شنو واقع، فهمتي؟ ويجبد لي المشاكل مع خويا انا ونولي انا طلع هبط طلع هبط، ولكن ما غاديش ما نتفاكش. السلام عليكم خوتي خواتاتي واش العشرة. المهم الاخوان، المهم خبرنا عليكم prank ات وكذا. المهم تفقت انا وهدى والحسن غنديروا واحد ال prank، اخطر prank غادي يكون في تيفت. هذاك الشيء علاش كنضحك انا، حيت عرفتي واحد ال prank عارف شي حاجة الدراري الهربه الهربه ما كاينش. المهم خليكم مع الفيديو، ما غاديش نحرقوا لكم المراحل، خليكم مع الفيديو وغادي تشوفوا كلشي على عينيكم. لا لا والله ما درت شي حاجة. انا كنتسنى الصباح، انا كنتسنى ما توقف حتى شي حاجة. دابا بيني وبينك اهودي، دابا انا شنو دخلني في هادشي؟ انت صاحبي انت كتعرفو، انا تتعرفو. شوف انت الله واش نعرفو، واش نعرفو انايا، واش مني شكون انت كتبع خويا، اش كدير؟ واش نعرفو، ما تعرفني انا، اش نعرفو انا في ال social media. انا ال social media انا ما نعرفش من هاد ال social media كاع. دابا هو شنو دار لك هو؟ ومشى صاحبي كيتلاقى خويا كيهضر معاه، لا وقت تنعرف فلانه وانا تجبدني انا تصدع انا كامل. مالا خويا انا من هادشي كله فين كنعرفو ولا كيعرفو؟ دريس درت من هاد المرضى صاحبي في الروج ولا صاحبي هذا ما بيتي حتى في دار ما بيتي. وشو هضر معاه صاحبي؟ يقول هو يقول شنو قلتي لي البارح؟ انا ماشي سوقي في هادشي كامل. انا هو كيعرفني انا باش يمشي يبقى يجبد لي الصداع مع خويا، واش انت مريض ولا؟ انت لا هو دبر راسكم. انا خصني نعيط ليه هو يجي ويفاري هاد ال plan كامل، لحقاش انا لا اليوم لا دابا 3 ايام صاحبي انا ما كنريحش في الدار. انا بنسبة هادشي كامل اش دخلني خويا انا بالتخربيق كامل؟ لا بغيت دابا نعرف شنو دار لك دابا، قول لي نيشان. هو مشى عند خويا قال لي انا كنعرف فلانه راك متصاحب معاها، لا وهادي لا وهادي. انت كتعرف خويا انا؟ لا مزيان. وانت دابا تضحك اصاحبي، هضر معنا نيشان. كنضحك اخاي نبيل دابا، هادشي كامل كنضحك حيت ما عرفتش شنو واقع دابا، كنستوعب شنو واقع. انا براسي لا تديروا هكا راسكم ومن بعد ريح ريح صاحبي ريح. شوف واحد الدراري دابا غتوصل الناس. تعرفوا بلا ملي كتجمعوا نتوما الدراري بيناتكم مع واحد تبغي تصور على لاكور وكذا وهادي. خويا انا جبد لي انا في الصداع، انا خويا بيني وبينك دابا انا شنو درت بيني؟ انت يا صاحبي انا هادشي اللي كيدبروا بيناتكم واحد طلع على اخر ولا هادي ولا هادي. انا مالي اخويا اش دخلني بهادشي كامل؟ انا جبت لي الصداع مابقاش. راه خويا عطيني الخبر انا ما طلعش وشي حاجة خويا، راه ناكل اخبار قتلها انا. انت اللي ضحك جات معاك. دابا من نيتك اصاحبي نبيل، دابا انا ما مستوعبش. ودابا انت البارح بلاش هودي هودي، انا كتعرفني. دابا انت البارح قلتي لي دابا البارح انت قلتي لي نريح نرتاح باش عاد انا ندوي. ارتاح انت ما تجبدنيش. شنو هو البارطاج؟ شكون هو خوك هذا؟ هادشي دابا راه تبارطاج، هادشي راه تبارطاج. راه قلتي لي البارح اصاحبي دابا هاد والله انا بيا ما كنعرفها اخويا. انت كتقول لي وريني وريني، انا راه بغيتش نوريك البارح هادشي كامل اصاحبي. غير تنهضر معاك في الارو اصاحبي، قول لي شنو كاين اصاحبي. شحال تفكر شنو درتي البارح؟ قلتي لي انت هادشي، قلتي لي مشبكه مع الدريات، انا ما تنصبهم واش نصيفط. ولا كانت ما نعرفش اخويا. ما وانت دير اخويا حنا نتقدموا في ادريس اصاحبي. لا plan ديال والو. اي دابا مع هدى هدى انا مش شكون هو؟ وايا دريس واش دابا واش درتي لها شي حاجة؟ والله اخويا نبيل ما عرفتش، اقسم بالله اول مرة نشوف هاد البنت هادي في حياتي. شوف شوف راه كلشي تيتصور، كانت شي حاجة غتمشي فيها هي. قولي ولكن درتي شي حاجة ولا لا؟ نبيل اسمع، انت عارفني اخويا، اقسم بالله هاد البنت اول مرة. ما تنضحكش انا، هضر معنا نيشان ادريس اصاحبي. انا وديت هاد النهار قبيلة انا كنصور لا خونا راه هو غايجي. اشنو كاين دابا على من عيطتي دابا؟ راه جاي من قبيلة صاحبي انا كنصور، راه يكون في الطريق. انا ما سوقيش ملي تجي يا اختي واش منك ليه؟ انا تنقول لك واش هو دابا المطار شفتيني معاه؟ ها؟ واش هذا ولا هذا؟ لا لا والله ما درت شي حاجة برا. ها؟ لا الرجل صاحبي بيني وبينه والو. انا لا تقول والله اذا صاحب شي معايا. خويا ما بيني وبينه شي حاجة برا. ماشي هو ماشي هو. ها هو شنو انا يا اختي؟ فين كنعرفك انايا؟ وانا برا ما كنعرفهاش، الله يرزيني ما كنعرفها صاحبي. انت راه اخويا هذا. خويا بيني وبينه والو، الله يرحمك الوالدين اخويا. والله ما بيني، والله اخويا ما بيني وبينه. خويا الله يرحم لك الوالد معاك صافي، طلع دابا خويا، وما بيني وبينه والو، صافي غنطلع دابا. ما كنعرفهاش صاحبي هاد البنت، هاد اول مرة غادي نشوفها. ودوي نبيل، انت ساكش صاحبي، دوي هضر على الحياة، دير شي حل، تبارك عندها شي حل. هو كنعرفها ما كنعرفهاش اخويا انايا. خصني هذا ولا هذا، هذا ولا هذا خويا قلب صافي. ما تدوي، ما كنعرفهاش عشير، والله ما كنعرف. يقولك انت اجي دري خويا، خويا خليني كذب عليا دابا هذا. ما كتعرفش هاد الهضرة، ما تبقاش تحل فمك، ما تبقاش تجبدني انا، كتعرفني اخويا تجبد لي المشاكل مع خويا. انا 3 ايام ما بايته في الدار انا، والله ما كاينه شي حاجة. ماشي، اش بقى تدخل؟ شدو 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 راه، شدو راه عندك ادريس. صافي صافي، الرجل راه دري بريك ادريس. منين انا نبيل؟ شنو دران انت؟ ماشي كيكون عرقان جاي عندنا هذا، ما كنعرفهاش اخويا، ما كنعرفش، ما كنعرفكش اختي انا. لا ايوب اصاحبي، لا جاي من العديره نبيل اصاحبي. لا دري دري، ما عمري شفتك انا في حياتي، ما كنعرفكش. خويا اسمح لي، ولكن انا مدايره والو، ها هو اللي خلع كلشي انا. لا ماشي بنادم جاي قاصد جاي باغي هذا جاي اول على الزيت. وجا هو عزيزي خونا راه بزاف. هذا عزيز علي، فهمت، وما بقيت ما ندير. شوف وجهه الاحمر. شفت خونا جاي من انا قلت صافي. ادريس وليت يقول الله يرحم لك الوالدين. هاني الدراري الدراري عسير عنده صح. دريس، انا دريس شي كلمة. الكلمة راه اش الركابي. ما كحسب لي جاي باغي يضربني بالصحة، انا ما فاهم والو. مازال كيفيفري. هاني اخي. كلشي على هدى بعد كتعرف. الدري راه معانا، تا هو الدري راه معانا. لا هاني. هادشي كله ضدك والله. هادشي كامل راس الحرب راه درتو البارح انا. هادشي تشوفوا ال screen، تشوفوا ال vocal اللي بعت، بغيت ندير هذا. المهم خوتي، تنتمنى الفيديو يعجبكم. برانكات اخرين ان شاء الله. الاخر ان شاء الله، شي فيديو برانكات الاخر.